السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غنوجد لكم السفه، لقيتوني كنقادها. درت ليها الزيت وتقلبوها هكا بما شربات شوية الزيت، وكتديروا البرمة فيها الماء سخون وكتحطوها عليها كتبوخ شي شوية، كتحيدوها وكديروا عليها الماء. ضفت هاد الكاس الماء كامل مع قريصه الملح صافي، وكتبقاو تخلطوها هكا حتى كتشرب الماء. بما شربات كنعاود نفورها وصافي. فاش كتفور التفويره الاخيرة كنبدا نوجد. غادي نحط السفه مع الزبدة والزبيب اللي درت في الاول، والسكر glacé، سكر بودره، واللوز اللي طحنت صافي. كنخلط كل شيء. من الاحسن دير اللوز مطحون كيجي احسن. وهنا وجدات معنا، كنقدمها لكم بالصحة والعافية. ما تنساوش ديروا لايك وشكرا. السلام عليكم، كنتمنى يعجبكم الفيديو.